هاي التشكيلة اللي تشوفوها متابعينا حبايبنا، التشكيلة اللي قدامكم اللي تشوفوها هي ترند مهرجان الخير دايم، الاكثر مبيعا حاليا. احنا دنوفرها لكم بكميات امانه الله. طبعا هن هاي التشكيلة الكميات ما تقدر تقل، ودا نحاول الشركات نوفرها لكم. في حال ما وفرتها الشركات راح نوفر لكم كميات او راح نوفر لكم غير شركات، راح تكون اسعارهم تنافسيه. ارجع اقول لكم ترند مهرجان الخير دايم، يعني هذا حليب الدار وزن كيلوين وربع، راح يكون السعر مالته ايش قد؟ فقط 5000 ونص. شنو عندنا بعد؟ رز ابو العربة اللي يكون السعر مالته ايش قد؟ حبايه طويلة يموع بالحلق، رز متعوب عليه يجنن، راح يكون السعر مالته 8000 ونص. ومحمود وسوالف محمود اللي ما تخلص راح يكون كذلك السعر مالته ايش قد؟ فقط 8000 ونص. اضافه لعندنا عروض على اليمن على الاجبان، مثلا الكيري ب 1000 ونص راح تحصلوه، التانو ب 750 دينار، جبن البقش راح يكون السعر مالته التانو 500 750 ب 500 دينار عفوا التانو. هنا عندنا ثلاثة ب 1000.